كان الراجل العجوز اللي في المشهد قدامنا بيزوق القارب بتاعه عشان ينزل الميه، واللي كان القارب الصغير وكأنه نقطة بالنسبة للوحش ده. لو اللي انت بتقوله ده بجد دي هتبقى مصيبة. انت عارف ان حياتنا كلها في الصيد، احنا في موقف مفيش حد هيحسدنا عليه. خسرنا جنود وكان ممكن نخسر صيادين شباب. هلاقي في النهاية الحياة اللي ما كانش فيها انجاز واحد احسن من كده. كلكم بتضحكوا؟ كلكم خلاص تعرفوا اللي في البحر. احنا هنقاتل لاخر نفس. لقموا المدافع. قرش قرش سمكة قرش.